عسلامة ومرحبا بكم. باهي، انا في الفيديو هذايا باش نفسر العباد الفاتورة اللي عملتها في الفيديو اللي فات، خاطر برشا عباد قالوا لي كيفاش عملتها الفاتورة هذه نتاع المبادر الذاتي. Donc اول حاجة bien sûr باش تدخل على ال site نتاع سويفر باش تعمل فيه compte، فسرناه هذايا مليح. باش تكتيفي ال compte نتاعك gratuitement من غير ما تخلص حتى فرنك، باش تحط juste بطاقة المبادر الذاتي في ال partie نتاع ال paiement، يتم تفعيل الحساب نتاعك مجاني من غير حتى engagement. عملت l'activation نتاع ال compte نتاعك في سويفر، اول حاجة باش تجي لهنا باش تزيد les produits services نتاعك. Donc لهنا باش نلقاو les produits services نتاعنا في سويفر الكل. من بعد ما زدت ال produit ولا service نتاعك، باش تزيد زاد ال client نتاعك في سويفر. Donc تلقى كليوناتك الكل موجودين لهنا. كملت زدت كليوناتك الكل، باش تمشي تعمل الفاتورة نتاعك. Donc تكليكي هنا facture، تمشي ajouter facture، باش تختار ال client نتاعك، باش تختار l'article نتاعك من هنا، باش تحط ال quantité نتاع l'article، باش تحط ال prix unitaire، باش يظهر لك لهنا total hors taxe وكل شيء. هذايا في ال TVA، بالنسبة للمبادر الذاتي راهو ما عندوش TVA، باش يحطها zéro. زاد كيف كيف المبادر الذاتي راهو ما عندوش timbre fiscal، donc يمشي les taxes هذوما ويديزاكتيفي timbre fiscal. هنا فاتورتك انت ولات فيها 700 دينار TTC. هذوما les comptes bancaires، تخبي les comptes bancaires اللي ما حاجتكش بيهم وتخلي ال compte bancaire اللي حاجتك بيه، وهكا فاتورتك تكون صحيحه وكامله. تعملها approuver وتخرجها en format PDF. Donc هذه الفاتورة نتاعكم format PDF كاملة كيما شفناها بكري في الفيديو، تيرجها وتعطيها لل client direct نتاعك ومرحبا بكم.